للسياحة أخبار، لقاء إذاعي لمواكبة أنباء ومستجدات القطاع السياحي مع ثريا المعرس. مستمعي الكرام، صباحكم سعيد وأهلا وسهلا بكم في عدد جديد من حلقات برنامج للسياحة أخبار. على ضوء التظاهرات الثقافية والفنية التي أشرف على تنظيمها المركز الإفريقي للأبحاث في الابتكار والتنمية بمعية شركائه، وهي أسبوع تدويل الثقافات والفنون المحلية في نسخته الثانية، والذي خلق دينامية في الحركة الثقافية والفنية عبر مختلف أنحاء جهة سوس مسا، ليمنح الفرصة لضيوفه على المستوى الدولي لاكتشاف سحر الجهة وتعدد وغنى الثقافي أيضا. لنطرح سؤال: كيف يمكن أن نستثمر تراثنا اللامادي في خدمة السياحة الثقافية، وهو مشروع يتطلع لتحقيقه المركز ولفت الأنظار لهذه الثروة التي من شأنها أن تساهم في تحسين عيش الساكنة خصوصا بالعالم القروي. في حلقة اليوم مرحب بضيفنا الكريم السيد رشيد مليل، رئيس المركز الإفريقي للأبحاث في الابتكار والتنمية. مرحبا بك معنا. مرحبا لاله ثريا ومرحبا بالمستمعين الكرام. إذن الهدف من طبيعة الحال هو أن نتوقفوا عند تظاهرات اللي تم تنظيمها مؤخرا، اللي استمرت على مدى أسبوع. تظاهرة يعني كما سبقت الإشارة خلقت واحد دينامية في النسيج الثقافي بالنظر إلى طبيعة هذه البرمجة الغنية ومستوى الضيوف كذلك اللي حضروا على المستوى الدولي. هنا نبغوا نتوقفوا عند فكرة تنظيم هذا الأسبوع تدويل الثقافات والفنون المحلية. كيف جاءت هذه الفكرة سي رشيد؟ شكرا الأستاذة ثريا. أولا كنتقدم بالشكر ديالي بعد الإذاعة الوطنية اللي ساندتنا سورتو على المستوى الإعلامي خلال هذه التظاهرة، واللي أنا قربت من المستمعين ديال الإذاعة هذا البرنامج هذا ولا هذه التظاهرة هذه. إذا باش نرجع للفكرة ديال التظاهرة، الفكرة في الحقيقة كترجع هذه عامين، هذه صافي 2 هذه النسخة الثانية. هذه النسخة الثانية كترجع بالضبط لواحد نقدر نقول نقدر نقول صديق ديالي اللي هو الأستاذ فتاح عبو، اللي هو فنان اللي كان خلق واحد المجموعة كتسمى مجموعة آزا، واللي كاينة في الولايات المتحدة الأمريكية. الوغ هاد السيدة معروفة يعني على المستوى العالمي، معروفة جدا على المستوى العالمي. هي موسيقى أمازيغية، صحيح، هكذا نشرها يعني على المستوى الدولي. اكزاكتومون، موسيقى أمازيغية. وهو مشى تقريبا من سنة 2000 للولايات المتحدة الأمريكية، وتما أسس هذيك المجموعة اللي فيها هما 2 المغاربة، كاين فتاح عبو ومحمد أولو، والمباقي كلهم دي زاميريكان. هاد لي زاميريكان اللي كيلعبوا حاولوا انهم ياخذوا التراث الامازيغي اي بي يعطيه واحد لا فيزيون ولا واحد الديناميه اللي هي عالميه. نعم، اكزاكتومون. كان سي فتاح عبو كان كيجي للمغرب وكيجيب معاه دي زاميريكان، كيجيب معاه طلاب ديالو في المجال الموسيقى. صحيح. الامازيغيه. صحيح، الطلاب ديالو في الموسيقى. حيت تما منين كان تما هو اشنو حاول يخلق، حاول يعرف بالثقافه المغربيه والثقافه الامازيغيه بالخصوص. وكانوا دي زيتوديون ديالو كيعلمهم الرباب، كيعلمهم لوطار، كيعلمهم البيركسيون، كيعلمهم ايقاعات مغربيه. وكان كيجيبهم كيلاقيهم مع الناس، ولكن بطريقه كتبقى دائما محتشمه. منين كنت تما في 2017 شاركت في واحد التظاهره عالميه في الابتكار وفي اطار المركز الافريقي، وكذلك كتدخل في الابحاث الاكاديميه ديالي. جا عندي قلت لي راه غنكون في سان فرانسيسكو، قال لي غادي ندوز عندك. منين داز عندي كنا من سان فرانسيسكو حتى سانتا كروز، حيت هو كاين في سانتا كروز. بدينا ناقشنا بزاف د الحوايج، وانا نقول ليه شوف راه انت كدير شي حوايج اللي هي جد مهمه، ولكن راه ماشي مثمنه، خصك تعطيها ان فالور، ان فالوريزاسيون، دير ان كونسيبت. ويقول لي شوف انا سي رشيد انا غير فنان، انا ما تدخلنيش لذاك لي كونسيبت وهذاك الشيء خليته لك. قلت لي شوف دونك انا منين غادي نرجع للمغرب خليني غير شويه الوقت، غادي نلقى ليها واحد القالب اللي نقدروا نحطوه فيها، وغادي نعطيوها واحد الاشعاع يكون تعطيها القيمه ديالها. صافي دونك منين جيت هنايا بحكم النيفو ديال لو ان سي جي المدرسه الوطنيه للتجاره والتسيير، عندنا واحد الشعبه كتسمى الاجازه المهنيه في تدبير سياحي. نعم.
وبحكم واحد التجربه كنت خديتها في اسبانيا وبالضبط في بالما دي مايوركا، كنت انفتحت على العالم القروي تما ديالهم وكيفاش هما انهم يقدروا ينميو السياحه القرويه ديالهم. نعم. وهذا توجه ديال نداء صاحب الجلاله في الخطابات صحيح. الاخيره صحيح. كيفاش تستافد العالم القروي ويكون واحد الاستقرار في ظل تنميه العالم القروي من خلال عندنا الفلاحه عندنا كذلك السياحه. صحيح. اذا من هنا استمدت بزاف الحوايج، لانه كيفاش نقدروا ننميو السياحه القرويه ديالنا، وانا نحاول نربط ما بين السياحه القرويه وما بين التراث اللامادي اللي كيتجلى في الثقافه وفي الموسيقى اللي كيديرها هذا السيد هذا، ولكن نحطوها في قالب اكاديمي. القالب الاكاديمي اللي هو لو ان سي جي. اذا في النسخه الاولى ديالنا اشنو درنا؟ ما يمكنناش نهضروا على السياحه القرويه في اكادير وما نهضروش على ليغ دي تي ار او شبكه تنميه السياحه القرويه باكادير اللي كيتراسها السي حكيم صبري. نعم. تحيه وتحيه من هذا المنبر. اذا منين هضرت مع السي حكيم صبري على البروجي الا متحمس من النهار الاول، وكانوا مشكورين. يعني في النسخه الاولى كنا درناه. اذا كانوا شركاء ديالكم النسخه الاولى شبكه تنميه السياحه القرويه. صحيح. وفي النسخه الثانيه انضافت مجلس جهه سوس مسا كذلك شركاء اخرين صحيح. اللي عجبتهم فكره وتحمسوا لهذا المشروع. اكزاكت. يعني منين كانت النسخه الاولى هما الناس ديال الشبكه السياحيه حتى هما كانوا مآمنين بانهم ما يمكنهمش ينميو السياحه الا عبر التراث اللامادي. نعم. اذا هما اسيرونا دي شوز، يعني حوايج تما، وجينا عطونا لو سيركوي نقدروا المدار اللي نقدروا نمشيو ليه. اللي درنا فيه اكادير دوتنان، من بعد مشينا لطاطا، من بعد فم مسجد واختتمنا في تيوت. هذه في النسخه الاولى. نعم. النسخه الاولى. اذا منين دازت النسخه الاولى جينا النسخه الثانيه. النسخه الثانيه كانت شنو الخصوصيات ديال هذه النسخه الثانيه سي رشيد؟ في الحقيقه النسخه الثانيه فيها بزاف الخصوصيات. الخصوصيه الاولى هو انها كانت دوره مرأة. يعني هذه سي اون ايديسيون ديال تكريم المرأة. تكريم المرأة. نعم. لانه علاش كنجيو مثلا سورتو مثلا في الثقافه ديالنا ولا في الموسيقى ديالنا وسورتو ديال جهات سوس مسا كاينه المرأة عندها حضور وازن وقوي. حافظت على الذاكره الشفهيه. اكزاكتومون. الا انه اكزاكتومون اشنو خاصنا نكابيتاليزيو هذا الشيء هذا، خصو يتدون. التثمين. خصو التثمين ديالو، خصو التدوين ديالو. اذا المرأة هذا هي الخصوصيه الاولى. والخصوصيه الثانيه هي انه هذه الدوره عرفت عدد كبير ديال لي زيتوديون ولا الطلبه اللي جاوا من لي زيتازوني. في الدوره الاولى كانوا عندنا 6. في هذه الدوره وصلنا ل 20 ولا 22 طالب ديال السي فتاح وسي محمد اولو اللي يعني كيهتموا بالموسيقى الامازيغيه. صحيح. اللي كيهتموا بالموسيقى الامازيغيه والثقافه المغربيه بصفه عامه. اذا هنا هادو هما جوج الخصوصيات. والخصوصيه الثالثه هو انه حاولنا انه نربطوا هذه الدوره بالامكنه اللي عندنا فيها الاجازه المهنيه، وسورتو نربطوها بمسائل اللي هي اكاديميه. ودونك اشنو درنا؟ حاولنا مثلا هاد النساء اللي عندنا اللي هما معروفين على الصعيد الفني، مثلا طبع عمران، تحيحيت، تتريت، تاشتوك، تزيكيت، جبناهم وحاولوا يتقاسموا التجارب ديالهم كيفاش دخلوا المجال الفني من النهار الاول، وكيفاش انهم استطاعوا يتجاوزوا جميع التحديات اللي كانوا والعراقل اللي كانوا عندهم انه باش يوصلوا لواحد المستوى عالي اليوم. يعني كانت شهادات حيه. النساء اللي عطاو في الساحه الفنيه الامازيغيه. صحيح. وحاولنا ترجمنا هذوك الطلبه الامريكيين، ترجمنا لهم التجارب ديالهم، وكانت في الحقيقه كانت نوستالجيا في هذيك اللحظات. وهذا الشيء درناه في نيفو ديال لو ان سي جي. وحاولنا كذلك انه يديروا يعني يلعبوا كلهم. يعني مثلا تحيحي تلعب مع هذوك تاشتوكت وكذلك، يعني يكون ميكساج. يعني ما يكونش تقاسم التجارب غير على الصعيد التجربه ديالهم، وانما كذلك على الصعيد الفني. يعني يلعبوا معهم كاريمون لي انسترومون ديالهم ولي شونسون ديالهم. ولقات بطبيعه الحال يعني هاد التظاهره واحد المتابعه كبيره، وانتشار كذلك الفيديوهات ديال طالبات امريكيات اللي كيحسنوا يعني انهم يلعبوا على اللوتار وكذلك على الرباب بطريقه يعني محترفه. يا صحيح. والغريب في الامر هو انه هاد الطالبات اللي كيشوفهم الجمهور كيلعبوا بالرباب ولا لوتار راه في ظرف عام. كان يعني العام الماضي كان جاو الناس كانوا غير حافظين. هذا العام ولاو كيعزفوا
والله اعلم العام الجاي شنو غادي يقدروا يديروا، يعني يقدروا كاريمون يصنعوا يعني كان ايقاع يخلقوا واداء كذلك اغاني امازيغيه. يا صحيح. نعم. نتوقفوا سي رشيد ومليل مادام يعني برنامج هو كيهتم بالسياحه وانتم كذلك المشروع ديالكم كيهتم بتنميه السياحه الثقافيه والسياحه في العالم القروي بشكل خاص، كيفاش هذا المشروع ممكن يساهم يعني في تشجيع السياحه القرويه؟ كيفاش ممكن مثل هذه التظاهرات الثقافيه انها تخلق يعني واحد الاشعاع داخل العالم القروي وكذلك نتمنوا تراثنا اللامادي؟ كنشكرك الاستاذه ثوريا على هذا السؤال لانه سؤال مهم. علاش؟ لانه فعلا كيحط كما كنقولوا يعني الاصبع على المشكل اللي عندنا في السياحه، وبالضبط السياحه القرويه. هو اللي خاص يعني سورتو الناس اللي كيهتموا بالسياحه، لا مسؤولين لا فاعلين في المجال السياحي، اللي خصهم يعرفوا هو انه كفى من انه نسوقوا غير الطبيعه ولا الشمس ولا الجبال ولا لا، هذا لا يكفي. مسألة أخرى كنشوفوهم كيتم تسويق مثلا تراثنا ولكن على شكل فولكلور، هو ماشي فولكلور. صحيح. هذا هو هذه ثروة. هذا هو الجانب اللي بغيت نجي ليه، لأنه إلا بينا نسوقوا السياحة خصنا نلعبوا على جوج الجوانب. كاين سورتو السياحة القروية، كاين الجانب اللي هو مادي لأن كيتجلى في الجبال والطبيعة وما جاورها، ولكن وفي المعالم التاريخية كذلك بحال الإيغودار. صحيح. ولكن كاين جانب اللي هو أهم بحكم التجربة القليلة اللي عندي بالنسبة مع السياح ومع كذلك الخبراء ولا الباحثين في المجال السياحي. الناس كيبحثوا بالضبط على ما هو لا مادي. اللي كنقول لا مادي يعني الثقافة. حنا مثلا في هذه التظاهرة ديال ويلكا او ما يسمى بالاسبوع تدويل الثقافات، هذا حنا خدينا دابا في هذه الدورتين خدينا غير الموسيقى، ولكن ان شاء الله في الدورات الماجيه ما غاديش نقتصروا على الموسيقى، لانه الثقافه ما كتقتصرش على الموسيقى، كاينين حوايج اخرين. وهنا اشنو بينا نديروا؟ بينا نوصلوا ان ميساج سورتو الرساله هذا للناس المسؤولين على المجال السياحي، بانه كما قلتي توتالا ما يمكنناش نقتصروا غير على الجانب الفولكلوري ديال الاشياء. لا، حنا مثلا باش تشارك في ويلكا كان شرط. اشنا هو الشرط؟ الشرط هو انه هذاك السيد اللي بغى يشارك خصو يكون حافظ بعدا اون شونسون، واحد اغنيه من التراث ديالنا. تقدر تكون ديال جيل جلاله، تقدر تكون ديال اهروش، تقدر تكون ديال الدمسيري، طبع عمران، كيف ما كان النوع ديال المغني، ولكن خصو يكون حافظها باش منين كيجي كيكون تيجي تيعيشها. كنجيبوا ليه هذاك الفنان بالضبط وكيعيشها مع فنانين محليين اللي تعيش فريمون تجربه، ماشي غير تنهزوا هذوك الفنانه كنديهم في واحد مهمه كيأديوها وكيبقى داك الشيء غير فولكلور. لا، اذا حنا بغينا نانفيرسيو ونعكسوا التجربه عوض، يعني لا بينا نسوقوا يعني الثقافه ديالنا ونسوقوا نديروا سياحه قرويه ديالنا، ما يمكنناش باقي نهزوا الناس ديالنا ونديوهم على برا، وانما الناس ديال برا يجيو وبشروط. يعني هناك حيت منين كتقيد واحد الحاجه بشروط، الانسان ديك الساعه كيكون عنده لونفي دو سافوار باش يعرف اشنو مخبيه هذه المساله هذه. اذا هذا هو الجانب حنا اللي كنركزوا عليه في هذه التظاهره ديال ويلكا. نعم. هنا نبغوا نتوقفوا سي رشيد عند كيفاش ممكن هذه التظاهرة تخدم مجال السياحة الثقافية، الإشعاع اللي عطتها يعني على المستوى الدولي، خصوصا كما ذكرنا راح حاضرين طلبة يعني من الولايات المتحدة الأمريكية. كيفاش يكونوا هادو سفراء كذلك اللي عاشوا معكم التجربة ويحملوها البلاد ديالهم، وهنا دار واحد الإشهار المنطقة ديالنا والإشهار جهة سوس مسا عموما والمملكة. أنا بغيت نذكر واحد المسألة، وأنه سي فتح من كان كيجي ما كيجيش لسوس، يعني كان كيجي غير جهة سوس ما كانش كيوصلها، لأنه ميم داكشي اللي كيتكتب على السياحة مثلا في المغرب كنلقاو بزاف كيتعطى الأهمية لمراكش ومفاس والدار البيضاء وغير ذلك ورزازات، إلا أنه سوس رغم الغناء ديالو الثقافي ما كتعطاش اهميه. شكون اللي جابوا لسوس؟ يعني سي غاس هاد التظاهره ديال ويلكا، وكانت شهادات. انا هذا هو اللي بغيت نركز عليه، كانت شهادات ديال هذوك الطلبه اللي جاو. كاين اللي منهم قال 5 سنوات هو كيجي للمغرب، ولكن اول مره زعما كيتاثر يعني بشكل اللي هي ايجابي بهذه التظاهره، ولات عنده المغرب هو سوس مسا، ولات عنده المغرب هو مثلا هو ويلكا، هو دوك اللحظات اللي عاشوا مع الاشخاص. اذا
من هنا كنستمدوا اش كنستنتجوا، كنقولوا بانه هذه التظاهره فعلا يعني خلقت لنا عوض ما يكون غير سفير واحد اللي هو السي فتاح حبو، ولاو عندنا سفراء كثار. وهاد السفراء انا نقدر نقول كيتجلوا في اش، مثلا في الدوره الاولى اللي دازت اون فوا سالينا ويلكا اوتوماتيكمون كيتصلوا بنا الناس من ايرلندا وكيقولوا لنا حنا راه بغينا نشاركوا في ويلكا. وانا نقول لك اسبوع هذه ميم با اسبوع، واحد 3 ايام هذه ولا 4 ايام كيتصلوا بيا الناس من اسبانيا وكيقولوا لي ما هي الشروط باش نشاركوا في ويلكا. اذا تعطى واحد الاشعاع عالمي. صحيح. شنو اللي ساهم في هذا الاشعاع؟ اللي ساهم في هذا الاشعاع هو انه اولا كنشكركم انتم الناس ديال الاعلام، لانه اللي وصلوا للناس بانه راه كاينه واحد التظاهره، لانه كل ما كانش الاعلام ما يمكنناش انه اصلا كاع توصل هذه التظاهره للناس اخرين. الحاله الاولى. والحاجه الثانيه هي انه هادوك الناس نيت اللي كانوا معنا في ويلكا كان عندهم ان ريزو، وهذاك لو ريزو كيتقاسموا فيه ساهمت مواقع التواصل الاجتماعي كثير يعني صحيح في نشر هذه المبادره. نعم. يعني هادوك مواقع التواصل الاجتماعي اللي يعني ساهمت بواحد الشكل سريع جدا، وماشي غير في الولايات المتحدة الأمريكية وإنما وكذلك في أوروبا. ودابا كنستقبلوا يعني مكالمات من جميع الجوانب كيقولوا لنا النسخة الثالثة متى غادي تكون، وشنو هما الشروط باش نشاركوا فيها انسي دو سويت. وهذا هو الأهم. يعني حنا بغينا نوصلوا واحد الكونسيبت كان سامبل فهمتيني، اللي نقدر نقول لك في الاول قلال الناس اللي تاقوا فينا، ولكن حتى النسخه الثانيه وعاد ولاو الناس دخلوا معنا. هنا السي رشيد كيفاش كتساهم كذلك التظاهرات الثقافيه اللي ممكن تحتضنها مثلا جهات سوس مسا في خلق في جلب السياح، يعني في واحد الموعد محدد السائح كيجي ولكن هو كيختار واحد الموعد اللي كيعرف كيتنظم فيه نشاط معين، مثلا تيميتار، مثلا تظاهرات التسامح، مثلا تظاهره ديال اسبوع تدوير الثقافات، يعني مواعيد محدده في فترات متباينه اللي ممكن انها تجلب لنا سياح خاصين اللي كيعشقوا مثل هذه التظاهرات الثقافيه. هو في الحقيقه هذا هو التوجه اللي خصو يكون. يعني الا بغينا فريمون نزيدوا بالسياحه لقدام، يعني خصنا نحطوها على شكل دي تيم، يعني ما لي تيم يعني دي مواضيع، ولا يعني مثلا دابا كاين ويلكا اللي هو تدوير الثقافات المحليه، يعني كاينين الناس اللي كتجلبهم فهمتيني وغادي تجلبهم بكثره. مثلا وصله ديال لا توليرونس ولا ديال التسامح، كاين الناس السياح ديال التسامح. تيميتير كاين الناس ديال تيميتير. اذا يعني الجهه الى بغينا فريمون باش نزيدوا بالسياحه والسياحه القرويه ولا السياحه بشكل عام ديال الجهه ولا ديال المملكه بشكل عام، اشنو خاصنا نخلقوا هذا النوع ديال المواضيع ديال السياحه. تكون عندنا واحد الاجنده صحيح يعني نعم. وكل اجنده يعني ويكون داكشي مكمل، ماشي تكون تنافسيه، ما نعتبروهاش تنافسيه، تكون ان كومبليمونتاريتي، يعني شي كيكمل شي. حنا خدمنا الثقافه المحليه، واحد اخر غادي ياخذ التسامح، واحد اخر غادي ياخذ شي حاجه اخرى انسي دو سويت. ملي كنجيو كنلقاو على طول العام اشنو كنلقاو بزاف البرامج ولا بزاف التظاهرات اللي تقدر تخدم السياحه. اما الا كنا كنتسناو الا سمح لي يا استاذه توريا، الا كنا كنتسناو السائح من راسو يمشي يدخل الانترنت ويلقى، راه ما واللي خلق التميز يعني في هذه التظاهره اسبوع تدوير ثقافه الفنون المحليه اللي استمرت فعلا اسبوع من 25 اكتوبر حتى ل 31 منه. فهو انها ما تمركزتش على مدينه اكادير، خرجت المحيط، مشات مثلا تارودانت، مشات لتيزنيت، يعني العالم القروي. يعني ما كنقولوا هذه المناطق كلها، فكان حتى الضيوف ديالنا كيمشيو معنا لهذه المناطق كيكتشفوا يعني العالم القروي بجهه سوس مسا وغنى ثقافي وغنى يعني حتى الطبيعه والخصوصيات ديال هذه المناطق. يعني هنا كنشجعوا السياحه القرويه، وربما نشجعوا حتى السياحه التضامنيه، صحيح، لان هي جزء لا يتجزا من هذه السياحه الثقافيه. لما كيمشيو العالم القروي ربما ما كاينش بنيات تحتيه لاستقبال الضيوف، فكنلجؤوا للساكنه كذلك. فهذا تضامن مع الساكنه ممكن انه يساهم في تحسين عيش الساكنه. هذه واحد مسألة مهمة شرت لها الأستاذة توريا. أنا غنعطي المثال ديال واحد الدوار، أنا نسميه دوار اللي هو قريب من أكادير، ميم با 10 دقائق من أكادير، وكاين ما عمرك اكتشفوا اللي هو أنونفق. ألوغ هاد الدوار أنونفق مشينا هادوك الناس مشكورين، لا المجلس الجماعي ديالهم، لا الجمعيات اللي كاينين تما، لا الكوبيراتيف اللي كاينين تما، مشينا لواحد المكان اللي هو نقدر نقول سامبل، يعني اي واحد بسيط يعني اي واحد غادي غير يدوز من حداه. حنا ملي مشينا تعاملنا مع هذوك الناس ونظمنا اليوم الثاني ديال ويلكا تما. الوغ منين نظمنا اليوم الثاني ديال ويلكا تما،
عرفتي هذوك الناس لي زاميريكان باش حسوا بانهم في وسط عائله ديالهم. يعني منين هاد المساله ديال الاقتصاد التضامني وهذا وشراو من عند هذوك الناس، يعني التعاونيات اللي كاينين، شراو عندهم اركان، شراو عندهم داكشي دوك لي برودوي دو تيروار اللي كيديروا المواد المحليه اللي كيصنعوا تما، وتنتعرف ميم داك احواش ديالهم. يعني حسينا بانه عائله ورغم البساطه ديال اسميتو. يعني من غير التراث اللامادي حتى الساكنه كتلعب دور كبير، لانها معروفه بالكرم ديالها، بحسن الضيافه كذلك في منطقه سوس. صحيح. ويعني حتى الجانب، يعني حنا دابا واحد الجانب خلقنا واحد ديناميه في واحد الدوار، نقدر نكون كنعس. انت اللي تجينا هذاك النهار نقولوا عيد كان عندهم هذاك النهار وكل شيء تحرك. نفس الشيء من مشينا لتيزنيت، مشينا منطقه والناس ديال تيزنيت والمجلس الاقليمي ديال تيزنيت حتى هو مشكور. يعني لقينا واحد البلاصه السرير انا ما عمرني مشيت ليها، ولكن ملي كنلقى ندخل لها كنلقى واحد اش غنقول لك، واحد ميوزام اللي هو يعني خاص الانسان يكتشفه. ومنين طلعنا متحف طبيعي، متحف يعني يستاهل الانسان يمشي يزوره. وقيس عليها بزاف ديال المناطق مازال خصبه، مازال خصها تكتشف. صحيح. ومشينا لتافراوت نفس الشيء، ومشينا لتارودانت نفس الشيء. يعني هاد ويلكا ولا هاد الاسبوع يعني كيساهم في خلق واحد الديناميه على سورتو ديال العالم القروي وديال الناس ديال العالم القروي. يعني ولاو الناس كيتسناوه، ولو كيقولوا لنا امتى لا دات ديال العام الجاي، كنقول لهم بعدا نساليو هذا العام عاد ندوزو العام الجاي ان شاء الله. نعم، كما ذكرتي سي رشيد كاين طلبات للتظاهره يعني ان شاء الله مستقبلا إن شاء الله. واش وضعتوا واحد التصور مبدئيا يعني على ضوء الطلبات اللي كاينين تلقيتوها وكذلك التفاعل اللي لقيتوه من بعد هذه التظاهره؟ هو كاين طلبات بزاف ومن عده دول، وحصريا غنقولها هنايا بانه كاين عندنا طلب من اسبانيا ومن الصين. يجي من دولة الصين. المهم ما غاديش ندخل في التفاصيل، نخليها مفاجأة ان شاء الله. نعم. العام المقبل ان شاء الله باذن الله. بالنسبه للتفاعل كذلك الشركاء ديالكم كما ذكرنا كانوا مجموعه ديال الشركاء اللي انضموا لهذه التظاهره، واش كان كذلك فرصه لانكم تبسطوا الفكره ديالكم والمشروع ديالكم الهدف ديالو؟ هو في الحقيقه كنشكرهم جميع. يعني مثلا غادي نبدا بالمدرسه الوطنيه تجاوز السير، نقت في المشروع، وعاد غادي ندوز للمجلس الجهه في الشخص ديال سي الحفيظي وسي اوباري اللي هما تاقوا في المشروع من النهار الاول. وكذلك يعني المجلس البلدي ديال اكادير حتى هما كنشكرهم بزاف. وكندوز المجالس الاقليميه، المجلس الاقليمي ديال تيزنيت، المجلس الاقليمي ديال تارودانت، ومجلس كذلك الجماعي ديال تارودانت. لانه كل ما كانوش هاد الناس هادو وتاقوا فينا راه ما يمكنناش، لانه ما نخبيهاش. وهذه كنعطيها ميم ميساج لجميع الجمعيات اللي كيخدموا، راه بدينا كاريمون بصفر درهم. يعني ما كان عندنا والو، جينا فكره وعرضناها على هاد الناس وامنوا بها كما امنا بها احنا في الاول، امنوا بها حتى هما وقالوا لك اوكي، وهي عطاتنا النجاح الحمد لله. وكتمنوا لها الاستمراريه ان شاء الله. كل سنه يعني انها تنظم وتجيب خصوصية جديدة وتكون أحسن فأحسن. شكرا لك سي رشيد أمليل، رئيس المركز الإفريقي للأبحاث في الابتكار والتنمية، على هذا قبولك دعوة برنامج لصحة أخبار اللي كان موضوعنا هو التراث اللامادي في خدمة تنمية السياحة الثقافية. شكرا جزيلا. شكرا أستاذة توريا، شكرا جزيلا. مستمعي الكرام، وصلنا لنهاية عدد اليوم من برنامج لصحة أخبار، مع تحيات الزميل عبد الحميد ساجد. إلى اللقاء.